فمثلا رأى النبي صلى الله عليه وسلم فيما صح من أحاديث ليلة المعراج نسوة أو نساء معلقات من شعورهن. من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء نسوة أو نساء من أمتك كن يرى شعورهن الأجانب. المرأة التي تؤذي جيرانها والمرأة التي تحمل زوجها فوق طاقته تعلق من أثدائها، ومن آذت زوجها وجيرانها تعلق من لسانها. هكذا سورة العذاب في البرزخ. ليلة أسري بي إلى السماء رأيت امرأة معلقة بشعرها، ورأيت امرأة معلقة بلسانها، ورأيت امرأة معلقة بثدييها، ويسأل عن صحة ما في هذا المنشور. كل هذا معروف يتداوله الناس وهو باطل، وكله مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم، ليس له أصل. هذا من الموضوعات مما كذبه الكذابون، ولا صحة له عن علي ولا عن غير علي، بل هو من الأحاديث الموضوعة المكذوبة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا يسأل عن الكذب على الرسول صلى الله عليه وسلم، ما حقيقته؟ حقيقته أن ينسب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم شيئا لم يصح عنه، أن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا أو فعل كذا، ولم يصح هذا عن الرسول صلى الله عليه وسلم. الذي لا يتثبت في الأحاديث، لا يتثبت في صحة الأحاديث، بل يحدث بها وهو لا يدري هل هي ثابتة أو غير ثابتة، يشمل الذين لا يتثبتون في ذكر الأحاديث الواردة. لا تحدث بحديث أو تذكر حديثا عن الرسول ولو كان في الكتب حتى تتحقق من صحته، إما بأن يكون من رواية الثقات كالبخاري ومسلم وأئمة الحديث الذين يلتزمون بالصحيح من الأحاديث، أو أنت عندك معرفة للسند، أنت في نفسك عندك معرفة بالأسانيد، تعرف الصحيح من غير الصحيح، فلا بأس أن تحدث بما ثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم، سواء أثبته الأئمة أو أنت تعرف الثابت من غير الثابت، فتحدث بما صح عن الرسول صلى الله عليه وسلم. أما إذا حدثت بحديث وأنت تعلم أنه كذب أو لا تدري، فعليك أن تتوب إلى الله عز وجل. وفي الحديث من حدث عني بحديث وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين، فلا تقل الإثم على من قاله، أنا مجرد ناقل مجرد راوي، لا تقل هذا، أنت مشارك له لأنك نقلت هذا الكذب وروجته على الناس